لما منقلكن كبين الصمود، شو يعني كبين الصمود؟ شوف هذا البيت، جاب تريكس الزلمة، رفع السقف بالتريكس، حط هي الخشبة بالعامود مشان يرجع يسكر هون ويسكن. رمم هديك الغرفة، مشي حالها، سكن فيها، هلا عم بيكمل بيته. طيب سؤال، هذا الشعب بالله عليكم شقد بده ليعمر بلده؟ بس قولوا لي، هذا كلياته بجهودهم البسيطة، بإمكانياتهم البسيطة، ناس استنزفت خلال السنوات الماضية بالنزوح والتهجير والمخيمات، عايشة على أمل إنه يكون بكرة أحلى. لهيك خلونا كلياتنا نكون معهم، هذا واجبنا وهذا حقهم علينا، لأنه والله هنن يعني سبب من أسباب التحرير وسقوط نظام بشار الأسد.